ورحمة الله وبركاته. معاكم مسيو تامر من قناة مسيو تامر. النهاردة بنقدم لكم نماذج الوزارة، امتحانات الوزارة 2020، ومعانا الامتحان الثاني لغة فرنسية النموذج الأول هنقرأ القطعة ونخلي بالنا في الامتحان نقرأ القطعة مرتين والأسئلة مرتين، وبعد كده نفكر نجاوب على الأسئلة بالراحة. فالنهاردة هقرأ القطعة بالترجمة على طول وهحل معاكم الأسئلة على طول. القطعة العنوان بتاعها رافائيل نادال، ده شخصية مشهورة هناك. هنشوف إيه حكايتها. بيقول إن الشخصية دي اتولدت ل 3 جوان 3 يونيو سنة كام؟ 1986 في مدينة ده اسم المدينة اللي هو اتولد فيها، اسمها ايه بقى؟ ماناكو. ماناكو دي موجودة فين؟ اون اسبانيا، في اسبانيا. Il est grand، طويل. Il mesure متر طوله متر و85 سنتيمتر. Il n'est pas grand، مهوش سمين. Il est mince، ونحيف. Il pèse 85 كيلو، وزنه 85 كيلو. Il a les cheveux bruns et les yeux marrons. عنده شعر أسمر وعيون بني أو عسلي. Il est sociable، واجتماعي courageux وشجاع يعني. Il fait du tennis، بيمارس رياضة التنس depuis l'âge de 4 ans، من عمر 4 سنوات. Il adore le tennis، بيعشق التنس. Il aime aussi le football، بيحب أيضا كرة القدم et le basketball. tous les matins، كل يوم الصبح. Il aime faire de la course à pied، بيحب يمارس رياضة العدو. et de la natation، والسباحة. Il n'aime pas l'équitation، ما بيحبش الفروسية. on était في الصيف quand il n'a pas de compétition، لما بيكونش عنده منافسات بيعمل ايه بقى؟ il fait souvent de l'escalade avec ses amis، بيمارس رياضة تسلق الجبال مع أصحابه. il n'aime pas beaucoup manger، ما بيحبش ياكل كتير. son plat préféré est le poisson، طبقه المفضل السمك. il aime les couleurs orange et rouge، بيحب اللونين البرتقالي والأحمر. رافائيل مالو est devenu le grand champion، أصبح بطل كبير أولمبيك، بس في التنس سنة كام؟ 2008، سنة 2008. نيجي للسؤال الأولاني عندنا. بيقولي رافائيل بيكون، طبعا الجنسية بتاعته كان اسبانيول لأنه اتولد فين؟ اون اسبانيا. نمرة 2 رافائيل مالو اتولد، عاوزين لازم نحفظ الأرقام كويس جدا. فهو كان الرقم عندنا 1986، دي بالفرنسية تطلع ايه؟ 1000 يعني 1000، 900 900، 80 يعني 80. عاوزين نقول بقى 86 تبقى ليها رقم سي، 1986 اللي هي رقم سي. ننتقل للصفحة الأخرى. رافائيل عاوز يعرف وصفه كان شكله عامل ازاي. طبعا كان من القطعة كان جران إيمانس، طويل ورفيع، رقم ب. رافائيل كان، وعاوزين وصفه، كان سبورتيف، ما ينفعش نقول عليه تيميد خجول، وما ينفعش نقول عليه غورموند مفجوع. نمرة 5 رافائيل ديتاست بيكره. دو فير ممارسة، كان بيكره الإكيتاسيون اللي هي الفروسية. رافائيل ام لا كولور، كان بيحب اللون، كان من ضمنهم ايه؟ روج الأحمر، مارون بني، برون اسود. بعد كده en 2008 في 2008 رافائيل a gagné la compétition، فاز بالمسابقة دو تنس. الصفحة اللي بعد كده القطعة الأخرى اللي هي فغي أو فو. برضه بنقرا القطعة مرتين كويس قوي، ونقرا الأسئلة مرتين، وبعد كده نبتدي نجاوب، ونخلي بالنا من السؤال ده بالذات. تمام. القطعة بتقول فواسي، اللي بيتكلم فيها ميشيل بيتكلم على الريبا ايديال بتاعته. فبيقول ايه؟ فواسي مون ريبا ايديال، هي وجبتي الرئيسية
Pour commencer كفتشية أو كبداية ليا je prends une orange بتناول برتقالة j'adore ça وأنا أعشق ذلك. وبعدين بيقول je n'aime pas beaucoup la soupe ما بحب الشوربة. comme plat principal وكطبق رئيسي je prends du poisson بتناول السمك avec du frites مع البطاطس et des haricots verts الفاصوليا الخضراء. je déteste les carottes وبكره الجزر. Puis ثم je mange un peu باكل قليل de fromage mais pas du salade ما فيش سلطة. et pour les desserts وبالنسبة للتحلية je préfère un gâteau au chocolat بعشق gâteau بالشوكولا وذلك بيكون سي ديليسيو بيكون لذيذ جدا. et comme boisson كمشروب je prends un coca بيتناول كوكا كولا. Je te conseille de manger وأنصحكم أن تاكلوا des repas équilibrés وجبات متوازنة pour être en bonne santé عشان تكونوا في صحة جيدة. نيجي للسؤال الأولاني. ميشيل ديكريمو ميشيل بيوصف سون ريبا بريفيري طبعا الإجابة فري صح. ميشيل adore manger les oranges بيعشق أكل البرتقال فري صح. ميشيل برون du poulet بياكل فراخ comme plat principal طبعا فو غلط. ميشيل الصفحة الأخرى. ميشيل aime les haricots verts et les carottes إجابة طبعا غلط لأنه ما يحبش الكاروت. بعد كده كوم ديسير كتحلية il préfère le gâteau au chocolat إجابة فري صح. ميشيل ديتست بيكره الكوكا إجابة فو غلط. ننتقل للصفحة الأخرى. سيتواسيون طبعا أنا بختار منهم 9 فقط. Un ami vous demande صاحبك بيسألك où vous allez أين تذهب pour faire les courses لكي تتسوق. vous dites أنت تقول طبعا au supermarché للسوبر ماركت. pour donner un conseil عشان تعطي نصيحة à votre équipe للفريق بتاعك أكيد هتقول إيه بقى jouez bien العبوا كويس. au rayon de produits sucrés في قسم الحاجات السكرية vous dites أنت بتقول طبعا هتبقى تقول إيه je voudrais du chocolat. أما فروماج يعني جبنة وبولي يعني فراخ. اللي بعدها vous demandez بتسأل à votre ami بتسأل صديق pourquoi il aime aller à la campagne اللي هو بيحب يروح الريف. هو هيقول الإجابة parce que la nature est belle لأن الطبيعة بتكون جميلة. 18 un ami vous demande صاحبك بيسألك quel moyen de transport vous préférez ايه وسيلة المواصلات اللي انت بتفضلها. انت تقول اكيد ايه لو بوس. اما لو سبور رياضة وكلمة لو تروتوار اللي هو الرصيف طبعا الجواب بتاعتي ايه لو بوس. الصفحة اللي بعدها 19 vous acceptez انت بتقبل l'invitation de votre ami vous dites بتقبل دعوة صديقك انت تقول très bonne idée فكرة جيدة. أما désolé يعني آسف و je ne suis pas d'accord أنا مش موافق. يبقى الإجابة الأولانية. 20 على فارماسي لو فارماسيان vous dit الصيدلي هيقول لك فوالا لو ميديكامون هو الدواء. أما الثانية منيو يعني قائمة ولا جلاس لافيني آيس كريم بالفانيليا. 21 vous informer خلي بالكم كلمة vous informer يعني تسأل. أما vous informer يعني تخبر. أما هنا vous informer بتسأل أو بتستفسر sur l'heure يعني بتستفسر عن الساعة بتاعك du départ du train يعني موعد رحيل القطار. أنت تقول quand part le train متى يرحل القطار. أما اللي قبليها le train que pensez-vous إيه رأيك فيه. والأخيرة بيقول لي comment aller à la gare كيف أذهب إلى المحطة. يبقى الإجابة رقم B. السؤال اللي بعده 22 votre frère أخوك aime se déplacer à vélo بيحب يتنقل بالعجلة. أنت تقول له إيه طبعا هتقول له rouler sur la piste cyclable امشي على طريق العجل. 23 un ami vous demande صاحبك بيسألك ce que vous faites عما تفعله على كامبانيا اللي أنت بتعمله في الريف. أنت تقول له أكيد هتبقى رقم سي اللي هي je donne à manger aux animaux. خلي بالكم الجملة دي تتحفظ. je donne à manger aux animaux يعني أنا بأطعم الحيوانات. ممكن يسألك على أو أو كده أو manger الفيرب في المصدر. خلي بالكم منها الجملة دي يا ريت نحفظها. السؤال اللي بعد كده ننتقل لسؤال الجرامير وطبعا بنختار منه 10 سلمو بنختارها 10 فقط بس طبعا بنحل كله بحيث ان هو ايه ربنا يسهله يبقى كل الاجابات سليمه. جي اكري انا كتبت نقط نمرو كلمه مذكر يبقى تاخد صون اللي هي الاولانيه. اما صا مؤنث وسي جمع. 25 vous pouvez prendre نقط route
طبعا سو الاولاني مذكر والسات الثانيه برضو مذكر للكلمه الاولى حرف فويال، اما السات مؤنث للكلمه المؤنث اذا كان اولها حرف ساكن او حرف فويال، فطبعا نقول مؤنث فنختار سات اللي هي رقم سي اللي هي فيها دوبل تي فيها 2 تي. 26 elle a mal au ventre، هي عندها ألم في البطن. elle doit aller chez le médecin، لازم تروح عند الطبيب. oui elle doit y aller، يجب أن تذهب إليه. هنختار إيه؟ هنختار إجرك. أوعى حد يغلط في دي ويختار لوي. ليه؟ لأن chez le médecin عند الطبيب هتتعامل هنا معاملة المكان، فهنختار لها مين؟ الإجرك اللي هي الواي. أما لوي دي للأشخاص فعلا بس ما يكونش قبلها شيء. numéro 27 tu vois encore ton ami français، انت لسه بتشوف صاحبك الفرنسي؟ non je ne vois plus mon ami français. طبعا الاجابه plus ليه؟ عشان كلمه encore النفي بتاعها ne plus، لازم نبقى حافظين برضو القاعده دي. السؤال اللي بعده 28 كال فوتو من الكلمات الشاذة المؤنث، بس هي هنا جمع مؤنث يبقى نختار لها كال رقم سي الأخيرة. ننتقل للصفحة اللي بعد كده 29 j'aime bien voyager، أنا بحب أسافر en train. قبل وسائل المواصلات المغلق أو اللي هي المريحة بنستخدم دايما قبلها إيه on، بس خلي بالكم لو في verb prendre يبقى ما هنستخدمش on، هنستخدم لو لا ليه مهما كانت وسيلة المواصلات. تمام؟ فخلي بالنا من دي قوي. مع فيرب بروندر بستخدم لو لا لي، اما هنا مفيش فيرب بروندر، في فيرب فواياجي بستخدم ايه؟ اون. طيب السؤال اللي بعده إيير أليكس أندري، إيير دي من علامات الباسي كومبوزي من علامات الماضي، وأليكس أندري جمع هيبقى ايه؟ سونت أريفي الأخيرة وتاخد اللي فيها اس جمع، دي مهمة جدا عشان المساعد بتاعي فيرب إتر. 31 il y a beaucoup نقط جوز، طبعا الإجابة هتبقى إيه؟ دو. أنهي دو؟ الأولانية اللي هي مسيو، عشان كلمة بوكو دي بتدل على الكمية، وكل الكميات بيجي بعديها دو الأصلية اللي هي دي أو اللي هي رقم أ. بعد كده كي بريزونت، الإجابة هتبقى كي الأولانية كي بريزونت تو تي زامي، إلى من تقدم أصدقائك. أما كو وكوا الاثنين بيدلوا على غير العاقل، وكو بتيجي في أول الجملة أما كوا بتيجي بعد حرف جر أو في آخر الجملة، فهتبقى الإجابة كي. 33 ils ont passé de نقط فاكونس، فاكونس كلمة جمع مؤنث يبقى هتاخد إيه؟ بون الأخيرة رقم سي بون فاكونس. وخلي بالكم من باسي دو بون فاكونس، الصفة عندي هنا بون جمع وفاكونس جمع، ففي حالة ما يكون عندي الصفة جاية هي الأول والاسم جاي بعديها والاثنين جايين جمع هنختار قبليها دايما دو الأصلية زي ما احنا شايفين هنا باسي دو من غير اس، يبقى ils ont passé de bonnes vacances. 34 je vais نقط salle de jeu de salle كلمة مؤنث هتاخد ألا. ننتقل للصفحة اللي بعديها. سؤال الميل، هنا بيقول لي ساليو هنكتب ساليو. وي tu es allé hier، الجملة في الباسي كومبوزي أين ذهبت بالأمس، هتبقى الإجابة tu هتبقى جو وبعدين ايه هتحول لسوي، بقت الجملة جو سويز علي. إيه طبعا هو بيقول لي او اين المكان، جو سويز علي او كلوب ايير، انا رحت النادي امبارح. كومون لازم اقول له جملة كاملة، فهضطر اقول له الجملة اللي قبليها، يعني الجملة الأولانية زي ما أنا كتبتها أروح ناقل الجملة إيه تاني، فهتبقى الجملة جو سويز علي او كلوب. كومون بتسأل على وسيلة المواصلات مثلا فيلو بالدراجة أو اون بوس بالاتوبيس، ايا كان الوضع اي وسيله مواصلات عشان كومون بتسال على وسيله المواصلات. هنا بقى افيك كي مع مين، يبقى لازم اجيب برضو تاني الجمله اللي قبليها جو سويز علي او كلوب افيك ميزامي مع اصحابي، لان افيك كي مع من بلس بعد كده. السؤال اللي بعد منه الصفحه الاخيره ده بيبقى سؤال الموضوع، وهنا بيقول لي تريتي لا ان دو سوجي، اختار احدى الموضوعين، فانا بختار الاسهل وبكتبه، بس نشوف الموضوعين الاول كويس جدا ماشي، ونحاول نكتبهم كده بسرعه ونشوف هنكتب في انهي موضوع ونختار منهم الاحسن ونكتبه. طبعا هنترجم السؤالين. هنا بيقول لي او باسي فو فاكونس، اين تقضي اجازتك. كال اكتيفيتي فو فات، ايه الاكتيفيتي اللي انت بتعملها، ايه الانشطه اللي ممكن تعملها. افيك كي مع من.
كل الأسئلة دي لازم أجاوب عليها بسهولة وببساطة. طبعا في كلمات مساعدة، فواياجي يعني يسافر، مش لازم أجاوب نفس النص، بس ممكن أقول جو فواياج افيك ميز امي. انتريسون يعني شيقة، أي حاجة معاها وتجيب لها الصفة إنها شيقة. لو طون اللي هو إيه؟ الطقس، اتكلم عن الطقس. بعد كده السؤال رقم ب بيقول لي Vous avez visité une ville. أنت زرت المدينة. décrivez la، اوصفها. خلي بالكم هو بيقول لي أنت زرت يعني في زمن الباسي، فلازم الجملة اللي أكتبها كلها في زمن الماضي. هتبقى مثلا j'ai visité une ville، تبقى جملة جي أبوستروف أي وبعدين visité une ville، أنا زرت المدينة. وبعد كده تبتدي تكتب كل جملة في الماضي، وخلي بالك من النقطة دي قوي. كل جملة كاتبها في الباسي كومبوزي، j'ai vu j'ai visité comme ça. بعد كده جايب لي كلمات المساعدة. كارتيه يعني الأحياء، موين دو ترانسبورت وسائل المواصلات، مجازا المحلات. وأتمنى لكم التوفيق. وكده نكون انتهينا من حل الامتحان. كان معكم مسيو تامر من قناة مسيو تامر. ولو عجبكم يا ريت تعملوا لايك وشير وتعرفوا كل زمايلكم بيها وتشتركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.